السلام عليكم خوتي اخواني اخواتي. جينا كنا هذه جابها لي واحد الكليان ما كتخدم شيء، ما خداماش. اصلا شفتها وريباريت الديفو ديالها كان بسيط بزاف بشحال من واحد كيطيح في هذا الديفو هذا من مالين الدار وداكشي. كيكون الامر بسيط وداكشي ماشي شي حاجه اللي غتكون صعيبه، سهل في الاصلاح ديالو. غنوريكم الطريقه ان شاء الله بحول الله. الاصلاح بسيط بزاف ان شاء الله بحول الله. هاد البانيني ما كتشد شيء الاخر وكتصاوب كتسخن عاديه، واصلا جاتني فسوخه. ها هي نشاركها معكم بحول الله. المشكل اللي لقيت فيها هو ديال هذا ما كانش مسودي، هذا هو اللي كيمشي فيهم. هذا تيرموستا باش كتوصل الطومبيراتور ديال السخونيه كيقطع، كيكليكي كيقطع الضوء، ما تبقاش دايز الضوء للريزيستونس. هذا هو الريزيستونس واحد هنا، واحد كاين من تحت جوج كاينين. هادي هما اللي واش كانوا كيديروها في الماء ولا كلها كتبدا كامله مصديه كامله، ما نعرف ما فهمتش. المهم على حال هي هادشي اللي فيها. الديفو ديالها كان هنا، ها راني صلحتو. ماشي من هذا كان الديفو، غير من هذا كان ما مسوديش مزيان. لصقتو والحمد لله وخدمات خدامه مزيان. ها هي غادي نجربوها حنا وياكم ان شاء الله بحول الله. الا كتب الله اذا كتب هاتي نجمعها. ردوا بالكم مع هاد الكرابات هادو، كيروحوا جوج كرابات هما فين هما. هاد الكرابات هادو خصهم يدخلوا هنا باش تبغوا تفصوها. راه كتجي شويه صعيبه في الفسيخ، ولكن الامر خاصو كما قلت لكم الصبر. خاص غير الصبر. الا كنتي صبار، داك الصبار حبيب الله. شويه ديال الصبر كلشي ان شاء الله بحول الله كيرجع بلاصتو. صافي مزيانه. ها هي وحده طاحت وحده ما طاحتش، واحد الودن نعاودو معاها تطيح. ها هي هذه الثانيه مازال ما طاحت شيء. صافي ها هي طاحت دابا مزيانه، دابا مزيانه ان شاء الله. ها هي مزيانه ان شاء الله بحول الله. دابا نردو لها الفيسات ديالها ان شاء الله بحول الله. ها هي هنا نجربوها حنا وياكم. بسم الله بسم الله. فوالا ها هي دابا شاعله. دابا راه غادا وكتسخن. مزيانه غادا وكتسخن مزيانه. هي دابا تبقى شاعله. هادي فاش غتسخن كتشعل هادي، كتكون قطعات. ملي كتشعل هادي كتكون قطعات، كتولي تجلس تولي تبرد شويه تولي ديماري كيقطع. هذاك الترموس اللي لكم عليها. ودمتم في رعاية الله. السلام عليكم.